لم يستطع الفيلق الثالث الذي تقوده روجينا والفيلق الثاني الذي يقوده جادر الاتصال وتوحيد الفيلقين، وهذا ما أضعفهما. أرسلت أقوى أسلحتي وأفضل قوادي، ومع هذا تنتصر عليهم مسامي؟ ألا يستطيع أحد التغلب عليها؟ لم يكن أمام جيش جوجو من حل سوى إيقاف الهجوم خوفا من هجوم عنيف ومعاكس من جيوش مسامي. سيدي، وضعنا القتالي لا يسمح لنا بالاستمرار، خطنا الأمامي مضطرب. احتفظ برأيك. أعرف وضعنا القتالي، لكن الانسحاب الآن سوف يلحق بنا العار. أليس لدى أحدكم حل آخر؟ سيدي، أقترح أن نزج قوات جديدة في المعركة. هذا الاقتراح سيزيد وضعنا سوءا، لأننا سنخسر المزيد من قواتنا. أقترح أن ننسحب بسرعة. معقول؟ ماذا تقول؟ لازال في وسعنا الانتصار على مسامي. سيدي الإمبراطور، أريد أن أشرح لك الأسباب التي تدعوني إلى طلب الانسحاب. قل. من الواضح أن المعركة إذا استمرت فلن تحسم قريبا، فقوات مسامي مستعدة لخوض معركة طويلة الأمد، وهذا يعني أننا سنبقى بعيدين عن عاصمتنا، وهذا قد يشجع أحد الأعداء على غزوها. والسبب الآخر يا سيدي هو أن استمرار القتال سوف يلحق العار باسمكم وبهيبتكم. تريد القول إن الانسحاب الآن سوف يحافظ على كرامتي؟ أجل، لقد أصبنا المنطقة الجنوبية بأضرار بليغة ودمرنا مدينة زاورد، فإذا انسحبنا الآن فسنعلن أن هدف عمليتنا كان تأديب مسامي وأنه قد تحقق. فتخاف الكواكب الأخرى من ضرباتنا التأديبية؟ نعم، وهذا سيزيد هيبتك أمامهم. انتباه، سوف ننسحب من جوجو حالا. قائد فورماي، دع قيادة الجيش للجنرال جنبي. أريدك أن تكون أول المنسحبين وأن تنشر قواتك حول حدود العاصمة. حاضر. سأنسحب الآن، ولكني سأعود لأسيطر على المجرة كلها. وصلت برقية مشفرة من القيادة. اقرأها. حاضر. لقد انتصرنا في هذه المعركة انتصارا ساحقا، وحققنا أهدافنا من وراء هذه الحملة، لذا عليكم الانسحاب والانضمام إلى القوة الرئيسة وبالسرعة القصوى. قائد جيوش جوشو الجنرال جنبي. تسرعوا كثيرا في إعلان الهزيمة. جامو. نعم. ألا يمكننا معرفة وضع الصاعقة؟ حاولنا الاتصال بها لكن من دون فائدة. فهمت. لقد استخففنا كثيرا بقوة مسامي، ولهذا استطاعت أن تلحق بقواتنا خسائر فادحة لم نكن نتصورها. أنا المسؤولة عن ذلك. أنت بذلت كل جهدك يا سيدتي، والسفينتان زمرد والصاعقة أتمتا مهمتيهما قبل أن تدمرا. لا، الصاعقة لم تدمر. هذا ما أشعر به. هزيم قائد ماهر، ولا بد أنه أنقذ جنوده وسفينته. أخبرا كل السفن أننا سننضم إلى القوة الرئيسية بحسب أوامر جنبي، فليستعدوا بأقصى سرعة. ترى أين أنت يا هزيم؟ إنني أثق بك وأشعر أنك لازلت على قيد الحياة. ليتني أستطيع الاتصال بك حتى أمد لك يد المساعدة. خاضت سفينة الصاعقة معركة، لكنها اختبأت أخيرا بين سفن العدو حتى فقدوا أثرها. خلال تلك الحروب خسرت معظم أسلحتها وكثيرا من جنودها. ما هذا؟ صخر، الماء الذي عندنا قد لا يكفي، والسفن الأخرى تظننا متنا. نعم، يبدو ذلك، فقد اختبأنا بين سفن العدو وانقطع الاتصال بيننا وبينهم. أرجو أن لا يطول هذا الأمر علينا.
أيها القائد، ماذا تفعل هنا؟ إني أشم رائحة الأعداء. ترى هل أصيب بمرض وبدأ يهذي؟ أرجوك يا سيدي انزل إلى غرفة القيادة فنحن في حاجة إليك. رماح، سمعتك جيدا. لا فائدة منها. يبدو أن إصلاح أجهزة الرصد وأجهزة الاتصال مستحيل. إذن يجب ألا نضيع وقتنا مع أجهزة لا فائدة منها، بل علينا أن نعاملها هكذا. سيدي القائد، ما هذا الذي تفعله؟ هل رأيت هذا؟ أمر لا يصدق. سنشن هجوما شاملا على جوجو خلال هزمريف. إلى جميع الواحد سنشن هجوما شاملا. لقد التقط الجهاز إرسال العدو. هل سمعت هذا يا رماح؟ صدقت كل توقعاتي. عرفت هذا من رائحة الهواء، إنها محملة بدخان محركات سفن الأعداء. دعك من التفاخر بنفسك، يجب أن يصل هذا الخبر بسرعة إلى أصدقائنا. نعم أيها الجندي، حاضر. يجب أن نجري اتصالا. سنحاول، ولكنني غير واثق بالنجاح. حسنا، أعطني قيادة الفيلق. نداء من السفينة الصاعقة إلى قيادة الفيلق الثالث في جوجو. أتسمعني؟ أجبني، أجب. الأعداء يشنون هجوما خلال هزمريف. هل تسمعني؟ ثانية. لقد انتهى أمره نهائيا. أتمنى أن يكونوا قد سمعوا التحذير. وصلت رسالتهم إلى قيادة الفيلق، وأبلغت بها القائدة روجينا، فقامت من فورها بزيارة إلى قيادة الفيلق الثاني حتى تطلب مساعدة القائد جادر. تريدين مني أن أعيرك 3 سفن حربية؟ لا تكوني سخيفة، فأنت تعرفين جيدا أنني خسرت الكثير من قواتي في هذه المعارك. أعرف، ولكن هذا الأمر مهم جدا. تريدين مساعدة الصبي؟ أجل، فهو لا يزال حيا. تلقينا رسالة منه مع أنها غير واضحة، لكنه يقول الأعداء سيشنون هجوما شاملا. أجهزة سفينة الحساسة تلقت تلك الرسالة أيضا، لكني لم أعرها أي اهتمام. أظن أن الخوف أصاب الصبي بالجنون ودفعه إلى إرسال تلك الرسالة. وإن كانت صحيحة فهي تعني أن هزيم سيهاجم موسامي وحده. ولهذا تريدين مساندته؟ إذا لم نساعده على إيقاف موسامي فإن أسطولها القوي سوف يشن هجوما مباشرا على جوجو. هل فهمت الآن ما أخشاه؟ لا يمكن لموسامي أن تفكر هكذا، وهذا الاحتمال غير وارد. لكن تعلمين أنني لا أحب تقديم المساعدة التي لا فائدة منها. أعرها 3 سفن بعتادها الحربي الكامل. حضر. شكرا لك. هذه المرة وافقت على تقديم المساعدة، لكنني لن أكررها. هزيم الرعد لن يعود حيا، أنا واثق. لا تقلها ثانية. أيها القائد، ماذا سنفعل؟ هل نحاول التسلل واللحاق بالقوة الرئيسية لجوجو؟ بل سننتظر موسامي. ننتظرها؟ هذا يعني أنك ستهاجمها؟ نعم. هذا قرار غير حكيم يا سيدي، فالصاعقة في وضع سيء. ليس لدينا إلا مدفعان وقليل جدا من الوقود والذخيرة. ولكن لدينا هذا يا رماح. اطمئن. بدأت فرق أسطول موسامي بالتحرك لتمر خلال همزريف، ثم تلتف على قوة جوجو الرئيسية وتدمرها. هيرو، حاضر. ألا يمكن أن نسلك طريقا آخر؟ هناك طرق أخرى، ولكنها طويلة جدا. هنالك شيء غريب يشعرني بالقلق. وما هذا الشيء؟ لا أستطيع تحديده، لكني أشعر به.
العدو يهاجمنا. ماذا تقول؟ مستحيل. سددوا جيدا فالقذائف التي لدينا ستنفذ. هل يختبئون خلف النيازك؟ نعم. حددوا الأهداف. النيازك تحول دون ذلك يا سيدتي. لاحق الحرارة. لا يمكننا استعمال كشاف الحرارة فسفينتنا تحترق. هجوم مباغت وذكي جدا. لقد فتح الطريق أيها القائد. جيد، هجوم. لقد دمرت السفن الأمامية. حددنا موقع العدو. يهاجمون من مقدمة النيازك وعدد السفن 1. سفينة واحدة. فرقة السيوف استعداد. يستخفون بقوتي إلى هذا الحد، كيف يتحدونني بسفينة واحدة؟ أيها القائد، ماذا سنفعل الآن؟ تابع الهجوم نحوها. يتجهون إلى سفينة القيادة مباشرة. إنهم يقصدونني إذن. نيرانهم غزيرة. المدفع الثاني سدد على سفينة الحراسة. نار! يريدون قتلي، لن أسمح لهم بذلك. فرقة سيوف الأعداء سفينتنا. لا تسمحوا لأحد منهم بالتقدم. هيرو، سأذهب للاطمئنان على تورا مارو. سآتي معك. ابتعدوا! أنا سأريكم! موسامي، أين أنت؟ يجب أن أقاتلك. لا أصدق هذا. أنت مرة أخرى. موسامي، أنا قائد أسطول نجمة جوجو، هزيم الرعد. استعدي. هل تذكرينني؟ استلي سيفك. اهدأ قليلا. صحيح أنك رقيت من جندي عادي إلى رئيس أسطول، ولكنك لازلت ولدا صغيرا وسينتهي أمرك الآن. ماذا؟ تعجبني جرأتك وشجاعتك في اقتحام الصعاب، ولكنهما لن يفيداك، فاليوم ستموت هنا. سوف ترين. أيها الفتى الصغير الأحمق، هل تظن أن في إمكانك أن تقتلني؟ هيا حاول. وداعا أيها المتهور، لن أراك ثانية. انتظري يا موسامي. لن تستطيع الوصول إلى السيدة موسامي. ابتعدي عن طريقي فأنت لست ندا لي. أرجو أن تكون بخير. لا أريد أن أقتلك فلا تقفي في طريقي ثانية. موسامي!
أنا قادم إليك. سوف أقتلك. مسامي. أختي مسامي. دورة، تعال يا عزيزي، أخبرني بسرعة، هل أصبت بأي مكروه؟ هل أنت على ما يرام؟ هل أنت بخير؟ نعم. ماذا تفعل هنا؟ ألم أطلب إليك أن تبقى في غرفتك حتى آتي إليك؟ أختي، لقد جئت حتى أساعدك على القتال. انتظري يا مسامي. مسامي، أيتها الجبانة، سأقتلك. أرأيت؟ لقد كان شابا شجاعا جدا، لكنه متهور، وهذه عاقبة التهور. سنغادر السفينة الآن ليخرج الجميع. هيا هيا هيا. الوداع يا هزيم الرعد. هزيم. هجوم هزيم الرعد المباغت على سفينة مسامي أربكها وأفسد خطتها في الالتفاف على قوة جوجو الرئيسية وتدميرها، لذلك انتقمت منه بقوة وأوقفت هجومها. وهذا يعني أن هزيم الرعد أنقذ جوجو من معركة خاسرة لا محالة. ترى هل قتل هزيم الرعد حقا؟ من الواضح أن المعركة إذا استمرت فلن تحسم قريبا، فقوات مسامي مستعدة لخوض معركة طويلة الأمد، وهذا يعني أننا سنبقى بعيدين عن عاصمتنا، وهذا قد يشجع أحد الأعداء على غزوها. والسبب الآخر يا سيدي هو أن استمرار القتال سوف يلحق العار باسمكم وبهيبتكم. تريد القول إن الانسحاب الآن سوف يحافظ على كرامتي؟ أجل، لقد أصبنا المنطقة الجنوبية بأضرار بليغة ودمرنا مدينة زاورد، فإذا انسحبنا الآن فسنعلن أن هدف عمليتنا كان تأديب مسامي وأنه قد تحقق. فتخاف الكواكب الأخرى من ضرباتنا التأديبية؟ نعم، وهذا سيزيد هيبتك أمامهم.
انتباه، سوف ننسحب من جوجو حالا. قائد فورماي، دع قيادة الجيش للجنرال جنبي. أريدك أن تكون أول المنسحبين وأن تنشر قواتك حول حدود العاصمة. حاضر. سأنسحب الآن، ولكني سأعود لأسيطر على المجرة كلها. وصلت برقية لم يستطع الفيلق الثالث الذي تقوده روجينا والفيلق الثاني الذي يقوده جادر الاتصال وتوحيد الفيلقين، وهذا ما أضعفهما. أرسلت أقوى أسلحتي وأفضل قوادي، ومع هذا تنتصر عليهم مسامي. ألا يستطيع أحد التغلب عليها؟ لم يكن أمام جيش جوجو من حل سوى إيقاف الهجوم خوفا من هجوم عنيف ومعاكس من جيوش مسامي. سيدي، وضعنا القتالي لا يسمح لنا بالاستمرار، خطنا الأمامي مضطرب. احتفظ برأيك. أعرف وضعنا القتالي، لكن الانسحاب الآن سوف يلحق بنا العار. أليس لدى أحدكم حل آخر؟ سيدي، أقترح أن نزج قوات جديدة في المعركة. هذا الاقتراح سيزيد وضعنا سوءا، لأننا سنخسر المزيد من قواتنا. أقترح أن ننسحب بسرعة. معقول؟ ماذا تقول؟ لازال في وسعنا الانتصار على مسامي. سيدي الإمبراطور، أريد أن أشرح لك الأسباب التي تدعوني إلى طلب الانسحاب. قل. حتى أمد لك يد المساعدة. خاضت سفينة الصاعقة معركة، لكنها اختبأت أخيرا بين سفن العدو حتى فقدوا أثرها. خلال تلك الحروب خسرت معظم أسلحتها وكثيرا من جنودها. ما هذا؟ صاخر، الماء الذي عندنا قد لا يكفي، والسفن الأخرى تظننا متنا. نعم، يبدو ذلك. فقد اختبأنا بين سفن العدو وانقطع الاتصال بيننا وبينهم. أرجو أن لا يطول هذا الأمر علينا. أيها القائد، ماذا تفعل هنا؟ إني أشم رائحة الأعداء. ترى هل أصيب بمرض وبدأ يهذي؟ أرجوك يا سيدي، انزل إلى غرفة القيادة فنحن في حاجة إليك. رماح، سمعتك جيدا. لا فائدة منها. يبدو أن إصلاح أجهزة الرصد وأجهزة الاتصال مستحيل. إذن يجب ألا نضيع وقتنا مع أجهزة لا فائدة منها، بل علينا أن نعاملها هكذا. سيدي القائد، ما هذا الذي تفعله؟ هل رأيت هذا؟ أمر لا يصدق. سنشن هجوما شاملا على جوجو خلال هزمريف. إلى جميع الواحد، سنرسل هجوما شاملا. لقد التقط الجهاز إرسال العدو. هل سمعت هذا يا رماح؟ صدقت كل توقعاتي. عرفت هذا من رائحة الهواء. إنها محملة بدخان محركات سفن الأعداء. دعك من التفاخر بنفسك. يجب أن يصل هذا الخبر بسرعة إلى أصدقائنا. نعم أيها الجندي. حاضر. يجب أن نجري اتصالا. سنحاول، ولكنني غير واثق بالنجاح. حسنا، أعطني قيادة الفيلق. نداء من السفينة الصاعقة إلى قيادة الفيلق الثالث في جوجو. أتسمعني؟ أجبني. أجب. الأعداء يشنون هجوما خلال هزمريف. شفرتم من القيادة. اقرأها. حاضر. لقد انتصرنا في هذه المعركة انتصارا ساحقا، وحققنا أهدافنا من وراء هذه الحملة، لذا عليكم الانسحاب والانضمام إلى القوة الرئيسة وبالسرعة القصوى. قائد جيوش جوجو الجنرال جنبي. تسرعوا كثيرا في إعلان الهزيمة. جامو. نعم. ألا يمكننا معرفة وضع الصاعقة؟ حاولنا الاتصال بها لكن من دون فائدة.
فهمت. لقد استخففنا كثيرا بقوة موسامي، ولهذا استطاعت أن تلحق بقواتنا خسائر فادحة لم نكن نتصورها. أنا المسؤولة عن ذلك. أنت بذلت كل جهدك يا سيدتي، والسفينتان زمرد والصاعقة أتمتا مهمتيهما قبل أن تدمرا. لا، الصاعقة لم تدمر. هذا ما أشعر به. هزيم قائد ماهر، ولا بد أنه أنقذ جنوده وسفينته. أخبرا كل السفن أننا سننضم إلى القوة الرئيسية بحسب أوامر جيمبي، فليستعدوا بأقصى سرعة. ترى أين أنت يا هزيم؟ إنني أثق بك وأشعر أنك لازلت على قيد الحياة. ليتني أستطيع الاتصال بك.